السلام عليكم بنات، شوفوا معايا هذا القفيطين هذا اللي خدمنا بالطرز، ها هو طرزناه. شوفوا نص طوق ومنبت شوية ديال ال perlage، درنا الكميمات حتى هما مطروزين، شوفوا كيف دايرين، ودرنا ليه الطريس وهنايا الراندا. وقولي كي جاكم. قلت غادي نشارك معكم ان شاء الله القفطان بالجلابه ديالو للحضور، للسبوع خفيف، شي مناسبة، شي عيد ميلاد، فهمتوا؟ تلبسي جلابه بالقميص ديالها في العيد، كتكون عندك جلابه deux pièces كتلبسيها شي مناسبة خفيفة وزوينه. ها انتم شفتوا، غنلبس لكم الجلابه تشوفوها. شوفوا البنات الجلابه مخدومة بالمرمى، درناها في القب ودرنا طريزه في الكمام، وحتى هي نبتناها بال perlage. ها هما كي تيجي القفطان تحت منها، شفتوا كي تيجي هابط بالخدمة ديال المعلم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، جات رائعة جدا. شوفوا معايا البنات، ها انتم شوفوا القب مطروز، شفتوا بالشوشه ديالو. ها انتم شوفوا، ها شتي جات الطرزه ديالو خطيرة، ودرناها كما قلت لكم حتى في الكمام، كاينه في القفطان، كاينه في نص الطوق هنايا، وريتها لكم. المهم ها هي كاينه هنايا في القفطان. جلابه جات رائعة وغزاله فنه للحضور، لاي مناسبة خفيفة ظريفة تلبسي الجلابه بالقفطان ديالها، ولا الا كنتي خارجه شي خريجة مع العائلة زوينة تبارك الله ما شاء الله، طلعت رائعة وبالصحه لمولاتها. البنات اللي بغات بحال هاد الخدمة مرحبا بها، الخدمة راه بليد، شفتوها الخدمة راه كلها بليد، ومرحبا بالجميع. اللي بغات الفصاله اولا تعلم الخياطة دخل عندي المربع الاحمر، تفرج في les فيديوهات اللي عجباتك في الفيديوهات، فصاله، الجلابه، القفطان، البيجامه، المهم الفصاله اللي بغيتيها كاينه عندي ان شاء الله في المربع الاحمر. دخلي وخلي لي commentaire يكون زوين، وديري لي partage la vidéo، ونقول لكم الله يعاونكم. شوف تبارك الله كي جات بالصحة والراحة.